اليوم في ماينكرافت عندنا تحدي اسطوري اللي هو تحدي المدرسة، والتحدي راح يكون مع زين الاسطورة. هلو هلا هلا ويابا، هلا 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 والله. جاهز للخسارة؟ اني اخسر باحلامك، انت اللي راح تخسر يا زين، وهاي الحركة تثبت لك. شوف الله، شاف ويني وين حركاتك؟ وريني حركاتك يا زين. والله ما جاي اشوف شيء. الله يا عيال، انتم تقدر اسويها. تقدر يا عيال، انتم اللي طلبتوني انه اتحدى زين بتحدي البناء، واليوم التحدي راح يكون مو عادي، التحدي بعقاب، والخاسر زين راح يتعاقب اليوم، يدخل لهذا الباب. زين راح تخسر، نصيحة لك استسلم. انا قبل ابدا التحدي. طيب خلاص، يعني ما تستسلم مو؟ ايه خلاص. yep. التحدي يا عيال مثل ما قلت لكم، ابني مدرسة الغني، اللي يطلع على diamond يبني المدرسة الغنية، او ابني مدرسة الفقير، يعني كل واحد وحظه. وبما تعرفون، بما انه التحدي في قناة اوغا وزين عندنا ضيف شرف اليوم، فراح اترك زين يضغط ونشوف شنو حظه يا عيال. يلا يا زين انطلق. الله يستر. يلا يلا. لا مستحيل. لا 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 لا، غشاش والله العظيم، غشاش. لا ما في، شوف مدرسة الغني هاي. لا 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 زين اسمع. ابلع يا اخي، شنو؟ انا ما اريد مدرسة الفقير، اريد مدرسة الغني. لا ما لي علاقة، ما لي. okay انا موافق، خلاص قبلت التحدي، وراح اشارك بالتحدي، وراح افوز عليك واخلي الناس كلهم يضحكون عليك. نشوف. يلا نشوف، روح ابني، يلا روح ابني الدعم. يا ويلي يا ويلي يا ويلي. خلاص زين الله يستر، بس اسمع، اذا انت فزت اني راح اقول لك انت غشاش. okay okay ما غش. يلا جاهز؟ جاهز التحدي؟ يلا يلا. 3 2 1 يا عيال، هاي الحركة. الله يلا بينا، خلينا نبدي ونقول بسم الله. okay طبعا بصراحة اني متورط، توقعت راح يطلع لي مدرسة الغني، بس اكو واحد غشاش. باحلامك. باحلامي مو اكو واحد غشاش. okay خلاص خلاص، ما صار شيء ما صار شيء، اني راح افوز مهما كانت النتيجة، اني راح افوز. okay انا راح افوز. 1 2 3 4. okay 1 2 3 4. هاي يا عيال نخليه هنا. ممتاز. 1 2 3 4 5. شوفوا شنو اللي راح اسوي، راح اسوي مدرسة رهيبة راح تنصدمون من عندها. اما هذا زين الغشاش فراح يشوف نجوم الظهر ان شاء الله. okay الله، انت اللي راح تشوف نجوم الليل. نجوم الليل اشوفها بس. okay تمام، نجيب هاي ونجيب هاي يا عيال، الامور كلها تمام حاليا. ونجيب بعد شنو، بعد شنو، وين where is the door؟ نكتب door يا عيال، نجيب الباب، هذا هو الباب. okay طبعا انا ما اقدر استخدم اغراض غالية لانه اكو واحد. يا اخي شنو زين، الله عليك خليني استخدم ال diamond واوعدك راح انطيك تقييم عالي. okay لا ما في هذا الكلام، ما في. okay ما في خلاص ولا يهمك، اني افوز مهما كانت التحديات. تمام. لا نجيب هذا المحلل. لا يا عيال احسه ما مضبوط، احسه ما مضبوط والله العظيم. okay راح نخليه هذا. اكتب وياك عشانك noob. اني noob خلاص يا عيال. زين يقول لي noob. okay انت ما تعرف انه اني هزمت امير بهذا التحدي. تمام تمام ماكو مشكلة. okay يا عيال، انا شنو عبالك اني امير؟ ايه امير اقوى من عندك، امير اقوى من عندك واني هزمته. لا شنو هاي بالحلم. okay اقول لك امير اقوى من عندي. يعني تتحداني. okay يا عيال، الظاهر التحدي صار اصعب من قبل. okay هاي النافذة، تشوفون حركات يا اوغا، حركات والله حركات. الله يعينك يا زين. okay لا تنسى زين، التحدي تقدر تسوي بمخابئ سرية، تقدر تسوي صناديق سرية، وكله راح يرفع التقييم، تسوي فخ يرتفع التقييم تبعك. okay يا عيال، ما عليك خلاص اني ما علي، ما انطيك بعد نصائح لانه اني بدي افوز. okay طبعا العقاب اليوم رهيب، عقاب مميز راح يتعاقب الخاسر ان شاء الله. زين فتمام كملنا الشجرة. okay شنو شجرة؟ المكان هذا المميز. تمام نجي منا نجي منا. okay حلو، حاليا نجيب هذا الخشب يا عيال تشوفونه، نخليه. okay لا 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 خطا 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 خطا. okay نخليه بهذا الشكل، ليش؟ عشان يكون مرتب، ما بدي يكون مخربط. okay يا ويلي يا ويلي يا عيال، ممتاز حلو. الحين البوابة مال المدرسة it's very good. تمام الحين نجي وين هاي؟ نجيب هاي يا عيال، نجي منا. okay نخلي هاي كذا يا عيال باسرع وقت. يا ساتر يا ساتر يا اوغا. ممتاز، نكتب set. Ok، لا لا يا عيال، كتبته اني خطا. Okay، هذا log. Okay تمام، ممتاز، very good. والله يا زين، يا ويلك يا ويلك يا زين. تمام. شوف منو اللي يا ويل. Okay، يا اخي اني حتى امير تحداني وقال ما تفوز علي وما ادري شنو، وبالاخير شنو؟ هزمته بدون غش. Okay يلا بينا، تمام. Okay رهيب. الحين نخلي منه، خلينا نشوف زين شنو جاي يسوي. لحظة يا عيال. لا يابا لا تغش. لا ما شفته والله العظيم. غشوش. لا تشوف. غشوش. لا ما غشيت. ما شفت. غشاش والله، شفت تصميمي. لا شنو؟ لا ما شفت. Okay يعني شفت تصميم الفشله. الفشله. انا تصميمي فاشل والله يا عيال. ايه. راح يندم ان شاء الله. Okay الحين خلي اكمل الدرج. Okay راح اسوي الدرج باسرع وقت. يتحداني ويقول تصميمي فاشل، والله راح يتندم على كل كلمة قالها. كل كلمة قلتها راح تتندم عليها يا زين. تمام. Okay باسرع. حبيبي والله، حبيبي والله. Come to دبي مو؟ Okay نكمل شباب بنات. سوريا. Come to سوريا. Okay تمام. Come to okay banana. تمام نكمل هذا يا عيال باسرع وقت. نسوي الدرج، لان مثل ما جاي تشوفون الدرج هذا لازم يكون قياسه صحيح. Okay لا قياس صحيح. ممتاز. الحين شوفوا المدرسة اللي انا راح اسويها مو مدرسه عادية، لازم يكون بيها فد شيء مميز، فد شيء روعه يعجبكم ويرفع التقييم مال المدرسة، اللي هو مكان سري. وين راح يكون المكان السري؟ تحت. ما راح اقول لان زين جاي يسمعني. Okay ايه اسمع، لا تقول شيء. اني ما راح اقول. تفضح روحك. اني حبيبي ما افضح بنفسي، انت اللي راح تخسر ان شاء الله. Okay نخلي انت اللي راح تخسر يا باشيني. Okay حبيبي شوف، ترى اقول لك شغله. Okay لا اني ما راح اتحداك مرة ثانية، بس خلي اقول لك شغله. انت تقدر تستخدم كل الاشياء، كل البلوكات الغالية بماينكرافت، بس اني ما اقدر استخدم بس خشب و dirt. Okay فراح تندم. عشانك noob. لا عشانك noob. عشاني noob. ممتاز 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 يا عيال. صار التحدي اصعب، صار التحدي كذا يعني. هاي نكسرها نخليها كذا. نجيب، اريد بعد بلوكه، راح اجيب وين البلوك اللي اني بدي اياها؟ وين هي وين هي وين هي يا عيال؟ والله ضيعتها اني. اكو بلوكه اريد اخذها. Okay وين هي وين؟ لا هنا موجودة يا عيال. وين هي؟ يا ساتر يا ساتر، لا تكون ما موجودة. هذا ما اقدر استخدمه، اقول لك بلوكات ال End ممنوعة. مو ممنوع منع باتا يا ابو، اي بلوكه نادرة ممنوع تستخدمها. كوارتز ممنوع تستخدمه. شنو ممنوع؟ حتى الكوارتز. كوارتز ايه ممنوع. خلاص ممنوع ممنوع، ولا يهمك ولا يهمك يا عيال. راح يكون الطابق الثاني باستخدام هاي البلوكات يا عيال. Okay والله يستر، الله يستر يا عيال، لان التحدي جاي تزداد صعوبته. Okay كملنا هذا باسرع وقت. هاي نكسرها منا تشوفون هذا الدرج. فضحت روحي، فضحت روحك يا اوجا. تمام ما حد شاف ما حد شاف. Okay طبعا ليش خليت بلوكه ثانية؟ حتى شوية اكسر اللون، يعني اغير اللون حتى ما يكون تقييم عادي، اريد تقييم كلش مرتفع. تشوفون الحين هذا نجي منه نخليه كذا كذا. تشوفون يا عيال الحين نستخدم ال world edit. Okay تسهيل هذا يسمونه. Okay نكسر هاي، نخلي هاي هنا وهاي هنا. الحلو ممتاز، very good very good يا عيال، very good very good very good. Okay الحلو حاليا التقييم مالتي راح يكون اعلى من زين بكثير ان شاء الله، لانه انا جاي اخليه حركات رهيبة. تمام حلو. اني حاليا كملت الطابق الارضي. طبعا تعرفون اني ممنوع اسوي طابقين لانه مدرسه فقيرة. Okay هاي كملناها، تشوفون ممتاز هاي. Okay very good حلو. الحين لازم نسوي السطح. تمام تعرفون شنو سطح اكيد. تمام okay نكمل هاي، نجيبها منها ونخليها هنا يا عيال. Okay ممتاز. الطابق الثاني هذا لا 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 خطا خطا خطا. Set. Okay واك. هذا راح نخلي هذا يا عيال حتى يبين رهيب. ممتاز. لا هذا مو حلو، هذا الخشب مو حلو. بدي اجيب رهيب يا عيال. اجت لي فكرة، ليش ما اجيب اني هاي البلوكات؟ هذا يا عيال لا هذا ممنوع استخدمه. اقول لك ال stone اقدر استخدمه. ايه اي شيء نادر ممنوع. ال stone، ايه redstone ممنوع. لا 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 cobblestone اقدر استخدمه. ايه عادي cobblestone، عادي عادي cobblestone الفقراء. Okay cobblestone اقدر استخدمه، بس المشكلة اني ما اثق بزين، هاي المصيبة. احتمال يقول لي كله ناقص التقييم تبعك. Okay okay هاي شنو؟ What؟ لا لا لا، undo undo، شنو هاي اللي انا خليتها؟ تمام، الحين نجي على الدرج اللي اني سويته، لازم نفتح الطريق منه بهذا الشكل. ممتاز ممتاز ممتاز، حلو حلو حلو، كل شيء حاليا تمام بالمدرسة اللي أنا جاي أسويها. لا تنسون يا عيال إنه عندنا وقت، والوقت راح يخلص يا زين، إذا خلص الوقت يا ويلك. okay تمام. ايه نجيب. انت اللي يا ويلك حبيبي، انت ما تعرف اني منو. اني وياي راح اجيب تقييم. انت البعرورة. ايه راح اجيب تقييم عالي ان شاء الله. okay تمام. يا عالي يا بطيء. okay حلو، حاليا الدرج شغال، ممتاز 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 يا عيال، كل شيء مضبوط. الحين لازم اسوي شنو؟ اسوي الطابق الثاني. الطابق الثاني شنو؟ مو الطابق الثاني، اللي هو السطح مال المدرسة، فراح استخدم بيه هاي البلوكات. والله يا عيال ممنوعة، قسما بالله ممنوعة. okay راح نجيب هاي يا عيال. okay الله يستر الله يستر. اقول لك الحجارة الحمراء ممنوعة مو؟ ايه ممنوعة يا باشيني. يا عيال والله التصميم صار صعب كلش. راح استخدم هذا الخشب والله يستر الله يستر يا عيال، ما عندي حل والله، ماكو حل. يعني شو استخدم له من خشب؟ كله ممنوع. لا الخشب عادي، الخشب طبيعي يابا، اي نوعية خشب تقدر تستخدمها. اي نوع اي نوع، يعني ما عندك مشكلة. إيه. okay إيه. زين انت ورطت نفسك بنفسك. okay اي نوع عادي نشوف. okay راح اجيب لك هذا الخشب المميز. وين راح؟ وينه يا عيال؟ وينه وينه؟ okay راح نستخدم لهذا يا عيال. تمام okay. والله يا عيال مدرسة مال الفقراء، الله يستر. okay تمام، نكمل الطابق بهذا الشكل. طبعا هذا اقدر استخدم حجارة وما ادري شنو، بس ماكو شيء مميز. اني اريد تصميمي يكون مميز يا عيال. تمام، اريد التقييم يكون عالي لانه زين اليوم راح يتعاقب ان شاء الله. تمام، ليش ما استخدم ال world edit بهذا التصميم او بهاي البلوكة؟ عشان ما يخرب اي تصميم اني سويته. تمام okay زين، اقول لك انت وين وصلت حاليا بالتقييم؟ وين وصلت؟ okay شنو بالتقييم؟ قصدي بالتصميم وين وصلت؟ وين وصلت؟ تصميم انا بالطابق الثاني. اوه الطابق الثاني يا عيال. تمام تمام حلو. والله شوف زين، اني راح اسمح لك تقدم الحين استقالتك وتقول لي يا اوغا اني انسحب وما اقدر اهزمك، وعادي ما ازعل من عندك. تمام تقدر تنسحب. لا شنو هذا الحكي حبيبي والله. زين هاي قدام المتابعين، اني اخر مرة راح انطيك فرصة تستسلم بيها. ماكو هذا الحكي حبيبي، مو اني راح اهزمك ومجهز لك عقاب قوي حبيبي، ما راح تفوز. شوف. okay شوف انا اللي راح يفوز. okay يا عيال، اذا زين ما يقبل يستسلم. انا بالنسبة لي لحد يقول يا اوغا انت استسلم، ما استسلم، لانه واحد زين تصاميمه غريبة ومستحيل يفوز علي يا عيال. انا التصاميم اللي اسويها حبيبي come to دبي، والله راح افوز ان شاء الله. تمام، اذا اني خسرت فيا عيال راح اعتزل ماينكرافت. تمام okay يلا بعد شنو تردون؟ لا مو لهي الدرجة بس. okay حلو، هذا هو الطابق الثاني. نكسر فقط الزوايا. okay هاي نكسر الزوايا منها، ممتاز. الطابق الثاني ما راح يكون طابق ثاني يا عيال، وانما فقط مكان يجلسون به الطلاب. okay مكان استراحة. okay تمام تمام تمام. okay مدرسه VIP. okay okay هذا خليه هنا، ممتاز. okay يلا بينا يا عيال. تمام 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 حلو حلو. هاي المدرسة حاليا كملناها تقريبا. الحين شنو اللي ناقصني اسوي؟ شوفوا يا عيال، راح اجيب النوع مال الخشب المميز اللي زين سمح لي استخدمه يا عيال، اللي هو هذا. انا مالي علاقة، زين قال لي تقدر تستخدمه. اعتقد راح تستخدم الوردي. لا لا الوردي إيه؟ الوردي مو الحين يا زين، الوردي مو الحين. okay طبعا تعرفون اني مدرستي مدرستي بسيطة يا عيال. okay لا ما اقدر اسوي الممر اني، اوف يا ويلي ما اقدر اسويها كذا يا عيال، ما تضبط كذا، ما تضبط كذا يا عيال، لازم تكون كذا. تمام تمام okay. لا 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 راح اسويها، راح اسويها والله، اسويها كذا. تمام لا هذا الطابق تمام. والله زين اقول لك اني ما اخاف، سويتها شلون ما مثل ما تعجبني. تمام okay. نوع شنو استخدمت؟ لا اني ما استخدمت بلوكات مميزة، لا كلها بلوكات عادية، كلها بلوكات عادية يا زين. تمام بس صوتك راح يا noob. okay تمام نعدل ذني. تمام ممتاز ممتاز. okay يا عيال الحين التحدي بدأت تزداد صعوبته لانه اني اريد افوز. تشوفون هذا الجدار الاول. okay يا عيال نسويها بهذا الشكل. okay والله يا عيال انا اتوقع زين راح يستسلم الحين. تمام مو مشكلة. وين انا استسلم امام المنوب؟ اني مو noob يا حبيبي، يعني امير ما قال لك لا تتحدى اوجا، مو حذرك، ليش ما تاخذ بكلامه؟ شنو؟ حبيبي والله. okay يعني ما لي علاقة بعد يا عيال. هذا هنا راح يكون الباب هنا، هاي لازم تكون منا يا عيال. نجيب door. طبعا ما اقدر استخدم الباب هذا لانه تعرفون الباب الازرق عادي استخدمه مال الاغنياء. لا ممنوع. شوفوا ممنوع يا ابا شنو. شوفوا هاي اذا راح نستخدم هذا يا عيال. okay او الوردي، الوردي لا مو هنا يا عيال، هذا الباب الاول. حلو الحين اريد اجيب البلوكات الثانية اللي هي هاي. ليش راح اجيب هاي البلوكات الحين؟ راح تعرفون يا شباب ويا بنات. تمام نخليها بهذا الشكل. لا خطأ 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 خطأ، لازم نخليها بهذا الشكل عشان تبين شوية تصميم مختلف زي هذا. okay لازم تكون مميزة عشان افوز على هذا الغبي. okay يا عيال تمام. ما تقدر تفوزني يا باشيني يا اخي، يا اخي انا قلت لك من البداية راح افوز لوش ما تسوي. تمام تمام حبيبي والله. احكي لي يا زين، تكلم لي عن المميزات مال تصميمك، خلينا نشوف شنو المميزات اللي بيه. كلها مميزات، كلها مميزات. اي كلها مميزات، واضح واضح، كله تصميم فاشل. تمام كملنا. لا انت الفاشل، ماكو غيرك الفاشل. okay شوف زين، ترى التقييم راح يكون عادل، اني راح اقيم تصميم زين، وزين راح يقيم تصميمي، وانتم يا شباب ويا بنات اللي تشاهدون الفيديو راح تقيمون التصاميم كلهن، تصميمي وتصميم زين. ونشوف منو اللي يفوز. تمام okay شوفوا شلون صار شكل مرتب رهيبة. okay اني سويت حركة يا زين، اتوقع 100% المتابعين راح يحبونها. سويت حركة بالمدرسة اللي عندي. تمام يلا بينا يلا بينا يلا بينا، والله رهيبة يا عيال رهيبة. okay يا عيال ممتاز ممتاز ممتاز. okay اني سويت المدرسة يعني مال الاطفال صغيرة، يعني مدرسه ابتدائية. ليش؟ لانه راح اسوي حركة راح تعجبكم. هذا منو؟ هذا منو؟ هاي زين الله عليك، رقبت تصميمي مو؟ لا ما رقبت والله. شو تسوي هنا؟ ابتعد ابتعد ابتعد، شو تسوي هنا؟ ما رقبت. شنو تتهمني بالغش؟ اي اصمم مو فاضي لك. شباب والله العظيم غش، غشاش. لا تحلف يا باشينو. كتبوا لي بالتعليقات غش لو ما غش. اكتبوا بالتعليقات شباب. okay يا عيال التحدي بدا يكون يعني بيغش، وتعرف يا زين من غشنا يعني ما غش، من غشنا فليس منا يا زين. تمام. اوه رهيبة هذه. اول مرة اشوفه هذا، شنو؟ والله ما ادري، رهيب. okay يلا يلا مو مشكلة مو مشكلة. شنو هالخشب؟ والله اول مرة اشوفه اني. تمام التحديث الجديد يمكن ضافوه، والله اول مرة اشوفه. تمام مو مشكلة مو مشكلة، نكمل التحدي. okay رهيب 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 رهيب، فراح يكون التحدي ماكو احسن من عنده. زين اني رسميا راح اخلص. okay رسميا ما باقي لي كثير. لا تنسى انه راح يكون اكو مكان. هاي يا عيال هاي غرفة المدير، ماكو حل. لا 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 هنا راح يكون المخزن ان شاء الله يا عيال. والله رهيب قسما بالله رهيب. الحين نجيب المصابيح. تمام المصابيح راح تكون واحد هنا وواحد هنا يا عيال. هذا الصف الاول او الفرصة الاولى، ما ادري شو تسمونها انتم. نخلي الاضاءة زين. لا تنسى ترى التفاصيل كلها راح تفرق بالتقييم. okay yep. هاي وهاي اهتم بكل شيء. okay لا تنسى مخبأك السري يا زين، اهم شيء مخبأك السري والتحدي تبعك، لانه راح يرفع تقييمك. ما اذا بدك تخسر لا تسويهن. okay ممتاز. حلو حاليا يا عيال هاي هنا راح يكون صف اضافي او فصل اضافي، راح يكون اصغر من هذا بكثير، فراح نجي نستخدم يا عيال، مجبور استخدم اني هاي البلوكات. okay تمام والله العظيم يا عيال راح يكون رهيب. okay نخلي هذا كذا نغلقه كذا. تمام الحين شو نجيب؟ نجيب الخشب اللي النوعية اللي اني احتاجها. راح اجيب يا عيال. قال لي هذا تقدر تستخدمه. okay ممتاز. ما تقدر يا باشينو. طبعا اكو كثير ادوات انا ما اقدر استخدمهن، فلذلك يعني التصميم راح يكون شوية صعب، بس افوز ان شاء الله. okay ان شاء الله افوز. okay يا عيال راح اجيب هذا اتوقع راح يضبط ان شاء الله. نكسر هذا الاحمر. okay هاي غرفة المدير، حتى لا احد يقول لي وين غرفة المدير. okay يلا هاي كملناها. ممتاز يا زين، ممتاز. هاي نكسرها ايضا كذا، ممتاز. الحين هاي نغلقها بهذا الشكل مثل ما جاي تشوفون. نجيب الحين الخشب الابيض اخليه، وين الخشب الابيض؟ هذا الخشب الابيض اخليه بهذا الشكل يا عيال مثل ما جاي تشوفون عشان افوز ان شاء الله. okay الحين لازم اغلقه بهذا الشكل يا عيال، لازم اغلقه بهذا الشكل باسرع وقت ممكن حتى ان شاء الله يكون تصميمي ارهب تصميم بالعالم كله. okay يا عيال، يومك اخيس تصميم يجوز يا اخي. يا زين ليش تقول كذا؟ انا راح افوز يا اخي. انت شكلك اي بالحلم. استمر الاحلام مجانية، استمر. okay يا عيال، حتى ما يقول لي شنو هذا التصميم الخايس المعفن. لا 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 يا عيال، تشوفون الله، والله رهيب يا عيال، حركات اسطورية. هنا أنا شنو اللي راح يكون؟ نسوي نجيب ال chest. okay نجيب ال chest، هاي هذا ال chest. هنا نسوي الباب الاول لانه تعرفون مدرسه صغيرة. تمام نجيب ال door، هذا ال door يا عيال بسرعة بسرعة، التصميم راح يكون رهيب يا عيال. نخليه هنا، ممتاز. okay الحين نجيب الكراسي يا عيال، نجيب الكراسي ونجيب الطاولات. okay هاي الطاولات، ونجيب slab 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 slab. okay يا عيال بسرعة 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 بسرعة. هاي غرفة المدير ان شاء الله. نخلي الكرسي مال المدير هنا، okay، ونخلي الطاولة بهذا الشكل يا عيال. طاولة طعام؟ لا مو طاولة طعام يا عيال. okay بهذا الشكل، ممتاز perfect. تشوفون والله رهيبة، حلو. طبعا ما اقدر اخلي تفاصيل كثيرة لانه مدرسه صغيرة يا عيال، راح تكون صغيرة كلش. تمام شوفوا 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 رهيب. هنا أنا ما اقدر اخلي، بس تمام. نجيب الحين هاي الشغلة، بس لا تكتبون زين بالتعليقات انا استخدمتها. okay حتى ما يسرقها، حتى ما يسرقها من عندي. وين هي؟ اتوقع هاي، لا لا هاي مو، وين هي؟ هاي لو وين هي يا عيال؟ لا مو هاي، هاي اكيد هاي، اكيد هاي يا عيال. okay يا ويلي، الله رهيبة، الله رهيب. هاي نشيلها، هاي الغرفة مال المدير قسما بالله رهيبة. حلو ندخل منها، ممتاز. نخلي هاي هنا على الجدار. okay هاي منها على الجدار رهيبة عشان تبين المدرسة مال اساطير. okay يلا يا زين الوقت، يا زين الوقت، يا زين يلا جالس نبني. okay لا لازم تتغير هاي، لازم تتغير، لازم تتغير يا ويلي، لازم تتغير باسرع وقت ممكن. okay ممتاز تغيرت حتى ما يقول لي مكررة. حلو هذا هو الدرج، وهنا راح يكون يا عيال عندنا الحمامات. okay نجيب وين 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 راحت الحمامات؟ okay يا عيال نجيب water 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 water. يلا يلا يا زين. okay اوه هذا السيف الرهيب يا عيال، بعدين تشوفونه ان شاء الله. okay رهيب كلش رهيب هذا السيف. تمام ما راح اجربه الحين. okay هذا نرجعه هنا، نخلي وين ال water اللي انا جبته؟ okay يا عيال هاي هنا المغاسل. تمام هاي المغاسل نخليها بهذا الشكل. تمام ممتاز، حلو حلو حلو. بس خلي اصلح هذا الخطأ اللي انا سويته يا زين. ممتاز ممتاز ممتاز. الحين نجيب ال B. okay رحت اقول اسمها، تمام ما قلتها. okay تمام. الله الله يا اوغا رهيب، شنو هالتصميم الحلو هذا؟ okay يا عيال ممتاز حلو. حاليا راح نسوي هذا، اعتبروه حمام يا عيال، والحمام راح يكون اكيد بمكان سري. تسوي بعرور فيه حبيبي. come to دبي، come to دبي. يا ويلك يا زين، يا ويلك. طبعا تعرفون انه اني ما اقدر استخدم اشياء رهيبة، ف هاي المصيبة اللي اني تورطت بيها، هاي المصيبة اللي اني تورطت بيها، واني متاكد 90% انه زين غش واختار البلوكات ال diamond بالبداية. انا ما غش. okay ما يغش حبيبي، والله غشاش، اني ما اثق بيك. تمام نجيب هاي. شايفني زيك؟ اني ما غش، اني ما غش حبيبي، اني مو زين. منو اللي غش؟ اني مو زين يا حبيبي، اني ما غش، اني لو غشيت كان قلت لك غشيت. تمام okay. ما غش يا باشينو. oh my God، خلاص ما تغش، ما تغش خلاص، ما صار شيء، ما صار شيء يا زين. okay لازم نرجع منها شوية. okay خلي الارضية لازم تكون كلها بهذا الشكل، كلها لازم بهذا الشكل يا عيال. ليش؟ هسه راح تعرفون، الحين راح تعرفون ليش انا اريد اسوي هاي الارضية. ممتاز. الحين انا عندي شغله مهمة. okay من البداية يا عيال، ذكروني من البداية. بس خلينا نشيل ذني. okay خلينا نشيل ذني، خلينا نشيل ذني. يلا يا زين الوقت ما بقى شيء، اخر دقيقتين تقريبا. يلا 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 يا زين، يلا يا زين، يلا يا زين. okay يا عيال set. لا لا لا، مو log، مو log. okay يا عيال، يلا يا عيال، اخر دقيقتين رسميا. okay، يلا بينا، يلا بينا يا عيال، راح نفوز. راح تكون مدرستي اروع مدرسة بالعالم ان شاء الله، مدرسة الاساطير باذن الله تعالى يا عيال. نجيب وين درج؟ هذا الدرج نخليه هنا. okay، ونجيب ال torch. لا، مو torch، وين torch؟ okay، هذا ما اريد اجيب torch اني، حتى ما يقول لي تصميمك غبي. okay، ممتاز. نخلي الدرج باسرع وقت، نصعد نصعد يا اوجا، اصعد يا اوجا. تمام. طبعا هاي المجاري، فاللي يسال، okay، مجاري المدرسه. نجيب ال door. okay، نخلي الباب هنا باسرع وقت ممكن. رسميا اني كملت كل شيء يا زين. okay. لسه. okay، عندك باقي شويه. اخر دقيقة يا زين، اخر دقيقه. okay. يلا. اخر دقيقة يا زين، اخر دقيقه. نجيب لا لا، ما اقدر، ما اقدر يا عيال، ما اقدر. okay، book. okay، ما اقدر استخدم شغلات رهيبه. كتب المطوره ممنوع استخدمها اكيد يا عيال، متورط. okay، نخلي هاي هنا يا عيال الكتب. نجيب apple، apple، apple اقدر استخدمها طبعا لانه طعام يعني. تمام، okay، نكمل كذا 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 يا عيال، رهيبه. حلو، هسه ننسخ الصندوق. okay، على السريع. ليش؟ لان تعرفون انه هاي هنا رهيبة يا عيال. okay يا عيال، يلا بينا. ممتاز. الحين هنا راح تكون كتب زي المكتبه، تمام، عشان تكون رهيبه. okay، تمام. حلو، هسه نطلع من هنا باسرع وقت. هاي هذا نكسره حتى ما يكون مزعج. حلو، حاليا كل شيء تمام. نطلع باسرع وقت، نغلق هذا الباب. Okay زين، الوقت اخر دقائق يا زين، الوقت انتبه. يلا. okay. راح اخلص. اني ايضا راح اخلص يا زين، اني ايضا راح اخلص. تمام. يا ويلي يا ويلي، والله بدي افوز انا. okay، يا ويلك يا زين، يا ويلك يا زين. تمام، okay يا عيال، رهيب رهيب والله العظيم، رهيب يا شباب ويا بنات. okay، اوه صحيح، لا okay. نجي من هنا باسرع وقت. okay، اوه نسيت اخلي وين هذا المقعد اللي ما ادري شو اسمه اللي يخلون عليه الكتب. okay، book. Okay يا عيال، لازم اجيبه. وينه؟ okay، نجيب هذا الكتاب. okay، نجيب هذا. وين هذا زين؟ اكو طاولة يخلون عليه الكتب. okay، لقيته لقيته. ما يحتاج، ما يحتاج، ما يحتاج، ما يحتاج تساعدني يا زين. هاي هنا راح تكون ان شاء الله، ونخلي عليها الكتب هاي الاسطوريه، والطلاب هنا راح يجلسون يا عيال. هاي المدرسة رهيبة قسما بالله. okay، stairs. okay، نجيب نخلي cobblestone، هاي المرة نخلي cobblestone يا زين. okay، بسرعة بسرعة يا اوجا، بسرعة يا اوجا. okay، هذا المقعد الاول، المقعد الثاني. تمام، يعني مدرسه صغيره، يعني شنو تتوقعون مثلا؟ okay، ممتاز ممتاز. الحين نغلق هاي. طبعا ال carpet ممنوع استخدمه لانه تعرفون مدرسه فقيره. okay، okay، كملنا كل شيء. نجيب iron، iron، iron bars. وين ال iron bars هذا يا عيال؟ عشان شنو؟ وين ال iron bars؟ يا ويلي يا ويلي. okay، bars. okay، هذا جبناه، نخليه بهذا الشكل. تمام، ليش الحين؟ ما يصير. لا يا عيال، لا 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 لا، لا. زين، اني خلصت رسميا. يلا، انا ما باقي لي شيء. يلا يا زين، خلص الوقت يا زين، الوقت خلص. okay، carpet. okay. خلصت لو بعدك؟ انا انتظرك ترى. okay، يلا يا عيال. يلا خلص. خلصت؟ okay يا لحظة. عيال، نكمل هذا باسرع وقت يا عيال، باسرع وقت. يلا يا اوجا، باسرع وقت. تمام، لانه بصراحة ما اقدر استخدم كثير من عنده، لانه شباب بنات تعرفون يعني مدرسه مال الفقراء، فاكيد ما راح تكون زي مدرسه زين الاسطوره. بس اني راح افوز، راح افوز ان شاء الله بالتصميم تبعي المميز اللي ماكو احسن من عنده. Okay، هاي نغلقه منه، هاي نغلقه منه. رهيب رهيب. okay، نخلي هاي كذا كذا، نخلي اللون الاصفر كذا. رهيب، تشوفون يا عيال؟ رهيب رهيب والله، رهيبة يا عيال، والله راح افوز ان شاء الله. okay، تمام، تشوفون؟ الله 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 يا اوجا. هاي من هنا نغلقها يا عيال زي ما تشوفون. اوه، صار شارع. لا لا لا، نغلقها. تمام. اني خلصت يا عيال. بعد شنو بقى؟ بقت شغلة اخيرة، بقت شغلة اخيرة يا عيال، عشان ما يقول لي زين وين نجيب ال carpet. carpet يا عيال، نخلي ال carpet هنا. شنو اللي راح اسويه يا عيال؟ شوفوا، نجي منا. Okay، راح يكون ملعب صغير ان شاء الله. تمام، بهذا الشكل. تمام، زي ما تشوفون يا عيال. Okay، ومن هنا راح يكون بسيط، كلش بسيط. تمام. okay يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا اوجا، يا ساتر يا اوجا على الفكرة الرهيبة المميزة اللي ماكو احسن من عندها يا عيال. تمام نجي منا هذا الملعب الصغير. تمام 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 ممتاز. لا لا لا، من اخاف يقول لي يطيحون الطلاب. لا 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 يا عيال، هذا هو الملعب الصغير مالتنا ان شاء الله. نجيب الويب، ويب يا عيال، ويب ويب ويب، هذا هو الويب، نخليه بهذا الشكل. تشوفون 1 2 3. okay يا عيال، هذا هو المرمى مال كرة القدم. هاي نرجعها هنا، هاي نخليها هنا، وهاي هنا يا عيال. ممتاز. يلا يا زين، جاهز؟ Are you ready؟ Okay 1 2 3. هاي لازم نزودها يا عيال، منا ومنا. Okay ومنا. ممتاز والله رهيب. بس القياسات لازم هاي نزودها شوية منا. Okay 1 2 3 4 5 5، 1 2 3 3. Okay نزود هاي شوية. تمام يلا اني زين خلصت رسميا. ball ball يلا يلا. شنو راح اخلي مكان الكرة؟ شنو اخلي مكان الكرة؟ خلي button، خلي button يا عيال، خلي button، يعني اعتبروه كرة. تمام اعتبروا هذا كرة يا عيال. Okay يلا زين اني خلصت رسميا. وقت التقييم. يلا يا زين خلصت، انتهى الوقت، انتهى الوقت، خلاص بعد ما تقدر تسوي شيء، انتهى الوقت يا زين. Okay. يلا وينك؟ تعال ارجع هنا الخط البداية. يلا جايك. يلا يا عيال راح ينصدم. شنو هاي؟ راح ينصدم زين ان شاء الله. Okay يا زين، مثل ما تشوف اني رسميا خلصت وخلص الوقت، وهاي الحركة الرهيبة. خلصت كمان؟ Okay شنو تريد نشوف، تصميمي لو تصميمك بالبداية؟ شنو اللي تريد انت؟ تصميمك احلى. Okay حول creative اول مرة وتعال شوف تصميمي. حول creative، حول. يلا يلا شوف تصميمي. روعة. مدرسة تتكون من طابقين، الطابق الثاني بملعب كرة قدم. تسوي ملعب. لا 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 ممنوع تدخل منها، تعال اطلع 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 اطلع. شنو؟ تدخل من الباب، حالك حال بقية الطلاب. Okay الباب مال المدرسة. شوف ادخل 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 يا زين. شوف شنو رايك؟ ال carpet ارضية. ايه شنو رايك؟ ادخل يا noob. انت ملقلق. يلا داخل انا. انت ملقلق يا زين، ادخل ادخل. والله يا عيال التصميم مالتي رهيب قسما بالله. Okay يلا ادخل ادخل يا noob. يلا وينك؟ انت موجود بالباب يا noob، ادخل ادخل. Okay دخلت. شوف تعال خليني اشرح لك عن المدرسة، ممنوع تدخل هنا. تعال شوف هنا عندنا الصف الاول. وينك زين؟ وينك؟ هذا الصف الاول، هذا الصف هذا بعده ما كملت لانه فقير. Okay نسيته. كلهم هذا من ضمن التقييم. نسيته والله، نسيته من ضمن التقييم. Okay من ضمن التقييم. هذا الصف او الفصل الاول مال الطلاب الاولاد. وهذا تعال يا زين، تعال شوف هذا الفصل او الصف مال الطلاب او طالبات البنات. تشوف هذا مميز. تمام عادي حتى الاولاد يقدرون يجون. اي رهيب. تمام هذا شنو؟ هاي غرفة المدير، المدير يقعد هنا ويطرد بالطلاب، قصدي ينجح الطلاب. تمام؟ Okay حلو. وشوف هاي الحركة اللي سويتها، هاي الحركة شوف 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 شلون رهيبة، شوف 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 هاي مال هاي هنا رهيبة. حلو حلو. Okay حلو. تعال هنا الطابق الثاني، شرحت لك الملعب مال كرة القدم. اما الشغلة الاهم، تعال تعال وياي، come with me، تعال معي. يلا شوف هنا حمام الطلاب. Okay الطلاب والطالبات، وتعرف الطلاب والطالبات مشاغبين. هذا شنو؟ ايه هذا شنو؟ هاي المجاري، ادخل ادخل مخبأ سري، ادخل. هاي الطلاب يختبئون هنا وضامين اغراض، مخبئين اغراض. افتح الصناديق وشوف شنو داخلها. شوف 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 مخبأ المدرسة هذا، افتح لك اي واحد. حاط لي فخ انا. لا انا ما اسوي فخاخ حبيبي، ماكو فخاخ لا تخاف، انا مو امير. Okay افتح لك اي واحد، والله ماكو فخاخ. لا غش غش غش، هذا غش زين. شنو؟ ممنوع تكتشف شنو موجود، غش. Okay يلا افتح لك واحد. نشوف. افتح افتح يلا شوف. فاضي. شنو هاي؟ اغراض مال الفقراء يا اخي. Okay يعني شنو تتوقع؟ حلو. تعال اطلع الحين. اني هذا التصميم تبعي مال المدرسة الفقيرة. هذا هو كله؟ كله، بس لا تقيم الحين، لا تقيم الحين. Okay؟ تمام. لو تلاحظ النافذة شلون سويت، هذا كله من ضمن التقييم. تعال شوف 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 شوف. حلو حلو. الحين وقت تصميم زين، والله يستر يا عيال. Okay خليه نشوفه. يلا جاهز زين؟ خلينا نشوف تصميمه. حول creative بالبداية وبعدين بدك تحول survival. حلو. المخبأ السري. شنو هاي؟ هاي مدرستي ايش؟ شنو هاي المدرسة؟ شنو هاي المدرسة يا عيال؟ والله غريبة. Okay okay okay. طيب الحين شفت اني التصميم بصراحة ما راح اقيمه الحين، ما اظلمك ما اظلمك. هاي شنو الرسالة؟ يلا طب شنو هاي الرسالة؟ فاضية. okay شنو هاي لا الرسالة؟ موجود، ابحث. لا قدام قدام. وين؟ قدام. ماكو كتابه والله العظيم ماكو. شلون ماكو؟ ما فيها كتابه، شنو تنصب علي انت؟ what؟ هاي كتبت. لا كله من ضمن التقييم، كله من ضمن التقييم يا عيال. شنو مكتوب؟ ابحث عن الزر. okay زر موجود هنا اكيد. تمام. مو جوا المدرسة، مو جوا المدرسة. طيب وين موجود الزر؟ والله ماكو. بالغرفة هني، بالغرفة. بس ما راح اقول لك يعني. يعني لازم ادخل مو؟ لا ممنوع الدخول، لازم تبحث عن الزر قبل الدخول يا باشينو. والله العظيم التصميم كلش حلو يا عيال، بس المشكلة يقول لي ابحث عن الزر. اوه هذا الباب. إيه. اوه ازرار، الابواب مغلقة. okay. إيه. okay لازم اعثر عن الزر يا عيال. ابحث عن الزر. يلا قدام. okay لو اني كنت مكان زين فراح اخبث واخلي الزر خارج الخريطة. okay. إيه. okay يا عيال. اسمع. لا هو جوا ال diamond، جوا الهاي. okay. إيه. okay جوا ال diamond يعني هنا يا عيال. التصميم بس هاي بلوكه مكسورة ليش؟ ما مكسورة. هاي شنو؟ اوه لقيته. okay. لقيته. ايه وين مخليه الغبي؟ okay يا عيال شوفوا كل شيء من ضمن التقييم. التقييم. إيه. النهائي هو اللي راح يحدد منو الفائز ومنو الخاسر، والتقييم من 10 طبعا. okay فخلونا. إيه. نشوف. okay يا عيال خلونا نروح ندخل ونشوف شنو اللي موجود. اول مرة بدي ادخل الى هذا الباب. okay نشوف شنو موجود داخله. والله رهيب، حلو. إيه. حلو يا عيال. اتوقع اكو مكان سري تحت الزجاج لو ماكو. لا ماكو شيء، ماكو شيء يا عيال. والله شكله ماكو. تمام هذا بس صعد للطابق الثاني. المدرسة بيها طوابق. والله رهيب. إيه. عندهم تلفزيون، والله حركات. يا شنو التلفزيون هذا؟ هذه السبوره يا ذكي. يا سبورة، وين اكو سبورة سوداء؟ سبورة خضراء او بيضاء. okay حلو يا عيال، الامور حاليا كلها تمام. خليني ننزل. حلو التقييم بدا يرتفع يا عيال. كنت راح اظلمك او اخليك تخسر بس التقييم. شوف جيب الزر وياك. هذا الزر. okay خليه هنا. okay. اوه طحت. لا خذوا وياك الزر يا ذكي. ارميه الي. اعطيك اياه. اي ارمي لي الزر. okay يا عيال هذا هو الزر. شنو يقول؟ ابحث عن الزر. طيب اي هيا وياك الزر وياك. هذا هو diamond. بس diamond؟ ايه. ايه diamond يا عيال، diamond. okay هاي افتح لي الباب زين. لا زين، لا افتح لي الباب. لا. اوه والله ما متت. okay يا عيال. لا والله ما متت اني، ما ادري شلون. وخر. okay خلي اطلع بسرعة يا عيال، خلي اطلع. okay يا عيال اذا صار بمقالب. تمام. فخ مو خدعتني بحبه diamond. تمام حلو. okay يا عيال حاليا. okay خليني ارمي ذني الاغراض. وقت التقييم الحقيقي. زين. ايه. عندك صندوق بكتاب، اكتب التقييم اللي بدك اياه، بس شوف بدون ظلم، تقييم عادل لانه. ايه. لانه المتابعين. عندي كتاب، ما اريد كتابك انا، ما اريده، هذا كتابك اخذه. okay او اخذ هذا ال chest، حطه بهذا ال chest. عندي كتاب ب chest، عندي. okay ما احتاج. okay فزين اسمع، التقييم راح يكون عادل وممنوع الغش وممنوع الظلم. okay جاهز؟ okay يلا. okay يلا. الله يستر يا عيال، انا اتوقع راح يغدرني بس راح اقيمه. اتوقع لا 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 لا, لا يا عيال. okay okay والله اتوقع هذا مبالغ به، فراح انطيه يعني. خلاص اني ثبتت رأيي يا زين. okay خلاص جاهز؟ يلا. 3. اي جاهز. مع العلم زودتك. يلا روح تصميمي. الله يستر الله يستر الله يستر. yes اني فزت. yes والله ايش قد قيمتني يا النكبة؟ 5. اقطع خيرك. هذا كله 5. اول مرة اعطيتك 7 بس شنو قلت تصميمك لا مو مدرسه، شكله غريب هذا، مدرسه فضائيين. اعطيتك النوب 3، النوب قصدي 6، قلت لا 6 6، اعطيتك 5. الحمد لله الحمد لله مو تعادل. حبيبي والله. Okay شباب بنات تعال ادخل، تفضل زين، ادخل ادخل ادخل. Okay شنو كلمة ادخل، روح ادخل. خلي حولك survival يا عيال حتى ما يغش. Okay تمام. زين ادخل قول بسم الله. هذا الفخ اللي انت ساعدتني بتصميمه، شنو كلمتك الاخيرة؟ جاوب. حطوا لايكات شباب، لايكات. تريد لايكات مو؟ شوفوا شباب بنات، انا بصراحة قررت اعفو عن زين واسامحه. الله يرحمك، الله يرحمك. اختي احترقت. okay. okay شباب بنات، مثل ما تشوفون وصلنا الى نهاية هذا الفيديو الاسطوري. لا تنسون الحين كلكم تحطون like وتشتركون بالقناة وتفعلون جرس الاشعارات، وايضا اشتركوا في قناة زين، قناته بالوصف. وقلت لكم من البداية اني راح افوز، واذا عندكم YouTuber تحبوني اتحداه كتبوا بالتعليقات. وبس، مع السلامة، bye bye.